السلام عليكم شباب، الناس اللي عندهم مشاكل في فيسبوك Marketplace، كيكون كيبيع شي service ولا كيبيع شي product وحطو في ال Marketplace، فيسبوك Marketplace، بزاف ديال الميساجات كيجيوه، كاين اللي كيجاوبو، كاين اللي ما كيجاوبوش، كاين اللي كيشوفو، كاين اللي ما كيشوفوش. Donc اليوم جبت لكم AI agent كيجاوب في بلاصتك 24 ساعة على 7. Donc كيبيع في بلاصتك، كيشد les rendez-vous في بلاصتك، كلشي كيديرو يعني بلا تدخل منك. اليوم غنديرو ال documentation في ال plateforme، كيفاش نكونفيغوريو ال Marketplace ديالنا، نخليو ال AI agent يخدم في بلاصتنا. Donc كما كتشوفوا ال plateforme هادي، كنمشيو لل Marketplace، فيسبوك Marketplace. OK، donc هادي هي l'interface، كنكرييو first Marketplace. انا غندير واحد exemple، عندي واحد الصفحة ديال récépissé. Donc غنديرو غنسميوها هنا name، agent name. بالنسبة لل prompt، كل واحد غيدير prompt ديالو. انا عندي exemple ديال récépissé. OK، donc انت ال prompt ديالك غتجيبها من ChatGPT على حساب ال service اللي عندك. فيسبوك page ID، غنديرو فيسبوك ديالنا، الصفحة ديال ID. Donc كما كتشوفوا كنمشيو ل about، donc هذه هي الصفحه، كنمشيو ل about، page transparency، عندنا هنا page ID هي هذه، كنجيو نديرو لها paste هنا. OK، بالنسبة ل page access token، كنمشيو ل developer.facebook.com. Donc كتلوغ، كدير log in بالفيسبوك ديالك، كتمشي هنا ل my app، هي هادي كما كتشوفوا، هادي l'interface. كنديرو create app. OK، كنختار الاسم ديال ال app، انا غنسميها مثلا test. كنمشيو ل autre، كنديرو autre هنا، كنكوشيو على autre، autre هنا كما كتشوفوا، كنديرو next. بالنسبة هنا غنختارو هنا business، زائد هنا غنختارو ال profile ديالنا، الا ما كانش عندك profile كتكرييه. Donc انا déjà عندي profile ديالي، create app. Donc صافي، ديال les étapes كيفاش كتكري ال app، يعني very easy. كما كتشوفوا هذه هي ال dashboard ديال ال app اللي كريينا. Donc حنا دابا اللي عندنا هو الميسنجر Marketplace، نخليو ال AI agent يجاوب في الميسنجر. Donc كنجيو هنا كنديرو setup للميسنجر كما كتشوفوا. OK، كما كتشوفوا، donc هذا هو ال setup ديال الميسنجر ديالنا. غنجيو هنا غنديرو generate access token، غنديرو connect، غنحاولو نيوه مع ال profile ديالنا. Donc OK، حنا غنختارو la page اللي غنديرو عليها l'exemple. OK، donc هنا déjà انا عندي ال récépissé، voilà، continue، save، go ahead. Donc دابا غنديرو كما كتشوفو، حطينا la page ديالنا. Donc غنحاولو دابا نديرو generate token، نديرو copy، done، نجيو نديرو paste هنا، update ال token ديالنا. Donc اللي بقى لينا هو ال webhook كما كتشوفوا هو هذا، copy، كنجيو هنا نديرو callback URL، كناخدو verify tokens وهذا، كنديرو verify and save. OK، دابا كما كتشوفوا، حطينا ال configuration ديال ال webhook، verify tokens، جينيرينا access token. Donc نحاولو دابا نديرو refresh باش نشوفو ال subscription، باش نحاولو تا هما نعطيو لل subscription access webhook. Voilà، كما كتشوفو configuration، نديرو add subscriptions. كما كتشوفو خصنا نديرو message، message option and message deliveries. Donc ضروري خصنا نديرو هادو باش يحاول ال webhook. يقرا لنا الميساجات اللي غيجيو. Donc كما كتشوفوا، هذه هي ال configuration. هنا كنديرو app live، يعني ملي غتجي دير هنا live خصك ضروري تحط، حيت ما غيبغيش يمشي لك live وانت باقي ما حطيتيش ال privacy policy and term and condition. Donc ملي كتحط l'URL ديال term conditions and privacy policy راه كيخليك انك تكون actif تمشي live. Donc نمشيو دابا نجربو نشوفو ديالنا. غنحاولو نكتبو، نديرو ليه hello، نشوفو واش غيجاوبنا. Okay، كما كتشوفوا هو جاوبنا: "Hello, I am your AI recipes expert and personal cooking assistant." Okay، كما كتشوف هو طرح لينا، يعني هو جاوبنا. Donc نعاود نصيفط ليه شي message اخر نشوفو. قلت ليه: "Give me a healthy dinner recipe in 20 minutes." Okay، خلينا نشوف شي يجاوبنا. Okay، donc كما كتشوفوا هو جاوبنا: "Okay, I can definitely help you with the healthy dinner recipe." Okay، donc عطاني دابا ال healthy dinner كما كتشوفوا. Voilà، donc هذا هو ال AI agent بالنسبه لل marketplace. يعني donc انت تقدر تستعملها في اي service ديالك ولا اي store، عندك شي store ولا okay ال product ولا service، donc يمكن لك تستعملو وتعطيه ال prompt وهو غيتكلف باش يجاوب les clients ديالك 24 ساعة على 7. Donc هذا هي ال documentation ديالنا ديال اليوم. نتلاقاو في الفيديو الجاي مع documentation اخرى مع agent اخر. السلام عليكم.